بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا خديجة متولي، أم عبد الرحمن البهنساوي. كتير منكم يعرف قصة عبد الرحمن البهنساوي وفي كتير ما يعرفوهاش، ودي قصة لو أنت عايش هنا في كندا فدي قصة تهمك جدا. عبد الرحمن البهنساوي ابني هو طفل مريض نفسي، عانى من مرض ثنائي القطب من وهو عنده 14 سنة. وثنائي القطب يعني يا إما بيتعرض لحالة اكتئاب شديدة يا إما بيكون عنده انفعال. انفعال يعني إيه؟ يعني يكون حركته كتيرة، ممكن يتكلم كتير، ممكن تجره لأي كلام ويتكلم معاك ويتكلم كتير على حسب ما أنت تتكلم معاه. هو بيبقى عنده الحاجتين دي أب أند داون، والناس اللي عندهم ثنائي قطب عارفين الكلام ده. وبيكون عنده نشاط زايد. عبد الرحمن كان بيتعالج، عالجناه أنا ووالده وتعبنا كتير جدا في هذا الأمر، لأنه هو مرض بسيط ويمكن علاجه بسهولة، بس عشان تكتشف إنه هو فعلا عنده بايبور بياخد وقت. تم علاجه في مصر وفي الكويت وكتير كل حاجة، وفي كاميتش هنا في كندا معنا 600 ورقة من كاميتش من كندا. عبد الرحمن حبيبي كان في عانى من وزن زائد وكان بينام في الكلاس لما كنا هنا في كندا. كان طبعا في الهاي سكول كانت مرحله صعبه، الولاد بيتريقوا عليه بيضحكوا عليه، يا ماما ارجوكي انا الدواء مش يعني تعبني، فحطيناه في الويتنج ليست وقللنا منه الدواء جدا لان الدواء كان تعبه جدا، لغايه ما يدخل الويتنج ليست بتاع المنتال هيلث هنا في كندا ويلاقي الدواء الخاص بيه. وعبد الرحمن كان منعزل جدا، وكان ده من سبب النشاط الزائد مع الاكتئاب ممكن يسبب للولد ان هو ينعزل تماما. كان تقريبا قاعد في اوضته في غرفته فوق، ما نعرفش عنه حاجه سوى انه قاعد اونلاين بنعمل شاتنج مع ناس مع السوشيال. لو انت تعرف ابنك بيعمل ايه ابقى انا اعرف انا ابني بيعمل ايه على النت. واحنا كنا بنقول اوكي، لانه احنا كنا خايفين يجيله افكار انتحاريه او حاجه نتيجه حاله الاكتئاب، فقلنا هو النت يسليه لغايه ما يجوا وقت الويتنج ليست. ولم نكن نتخيل ابدا ان من الناس اللي كانوا بيكلموا ابني عبد الرحمن الاف بي اي، وانه كان بيحاول يستدرج ابني في كلام على الخلافه الاسلاميه والايسس، وعشان يقنعه يعمل ايه؟ يبعت لابني فيديوهات تهيجه، فيديوهات تحسسه قد ايه امريكا دي وحشه وبتضرب بلادنا العربيه الاسلاميه وبتودي الناس، وياخد من ابني كلام بقى بيجريه ويحط عليه اتهامات وتشارجز. بص امريكا وحشه ازاي، ابني يقول له يقول له حط تشارجز، وهكذا. ومش بس كده، يطلب من ابني يشحن له اونلاين حاجات كده بتاع كيميكال بتاع حمام السباحه عشان يحط عليه تشارجز، ويحط عليه حاجات انه كان عايز يعمل كذا وكذا. ابني المريض النفسي. طيب كان يعرف، الاف بي اي كان يعرف، بدليل الار سي ام بي كانوا سائلين عن عبد الرحمن وهو بيعمل تشاتنج، وبيقولوا ان عبد الرحمن بيعمل تشاتنج، سائلين في الكاميتش الولد ده مريض نفسي، ترد عليهم كاميتش في نفس اليوم وتقول لهم ده مريض نفسي وكان عندنا ولا حاجه، ويكملوا يستدرجوا الولد ولا كانهم شافوا حاجه، ولا حد يجي يقول لنا. لغايه ما في يوم طالعين رحله زي ما كندا امريكا مع بعض، بنطلع ساعات رحله بناخد الولد معانا. اصلا عبد الرحمن ده لا يقدر يروح وحده حته ولا يقدر يجي مكان ولا كان بيقابل حد اصلا. والولد كان متوقف عن المدرسه وقال لنا ان انا يعني يمكن اروح المدرسه السنه الجايه. قلنا الحمد لله، احنا عارفين يا حبيبي لما تاخد الدواء واستقر، احنا عارفين. ورحنا رحله امريكا فيكتوريا دي، واذا بينا تحيط بنا 3 سيارات كبار ويقبضوا على ابني عبد الرحمن المريض النفسي اللي كان لسه مكمل 18 سنة من شهرين. جريت من السيارة، في ايه؟ يقولي لي اصل ابنك
كان بيعمل تشاتنج على النت. ما هي اصلا معظم مهمات التشاتنج على فكره، الحاجه الوحيده اللي جابها اونلاين الاونلاين بجايد وارشاد من الانفورمانت اصلا. هات لي مش عارفه ايه بتاع ايه كده من نظام بيتباع عادي يعني. انا ما اعرفش في ايه، انا فكرته انفستيجيشن ولا بيكلموا مع الولد ولا ايه. قلت لهم طب الله يخليكم، انا معايا دواء للولد ممكن تديهوله بس وهو معاكم. طبعا دون الدواء عادي مش مشكله. ومريض نفسي مريض نفسي يا فندم. تاني يوم حضراتكم نروح يعملوا له قضيه، الاقي الولد محطوط عليه 7 اتهامات منها 3 يقعد في السجن طول عمره. تخطيط لان ولد صغير يقعد في السجن طول عمره مريض نفسي. يقعدوه بعد كده في سجن مرعب. الولد بقى يجيله هاليسونيشن وهو في السجن، وهو كل ما قاعد لوحده، زنزانه صغيره متر في متر ما يشوفش فيها اي حد لمده 7 شهور. لمريض نفسي، لدرجه بقى يجيله تخيلات ويكلم ناس في السجن لمده 7 شهور. انا تقريبا ما اعرفش عن الولد حاجه. ويقولوا له ايه بقى حضراتكم؟ الفيدرال ديفندر بتاعته مش عارفه ادخل محامي اصلا، مش عارفه ادخل محامي لانهم خوفوا الولد. وقالوا له لو دخلت امك محامي من عندها برايفت، البروسيكيوتور المدعي العام هيزعل منكم وممكن يعاقبك عقاب شديد. وقالوا له انت علشان تخرج من سمده تعمل مذنب فهيسهل عليك. الولد من كتر خوفه ورعبه رفض تماما ان احنا ندخل محامي، وعملوا الولد مذنب. ودلوقتي عبد الرحمن اتحكم عليه السنه اللي فاتت. عارفين يا جماعه كم سنه للولد المريض النفسي اللي ما فيش حاجه عملها غير انه اتكلم في الاونلاين؟ 40 سنه. تخطيط لدفن ولد بالحياه 40 سنه. على علم الار سي ام بي جهاز اللي المفروض يحافظ على امان اولادنا. الجهاز اللي احنا بندفع له كل شهر تاكس، ضرايب، بياخدوا منه المرتب. انا ما بقولش كل الار سي ام بي وحشين، بس بقول ان في انتهاكات حصلت خطيره تضع تهديدات امن لاولادنا، تضيع حياتهم، تضيع. خدوا بالكم من اولادكم. الفيديو ده مش بس عشان تساعدوني ارجع ابني، للاسف حكومتنا ما بتتحركش الا لما يلاقونا احنا بنتحرك، الا لما يلاقوك انت عملت حاجه، الا لما يلاقوك انت حطيت حاجه. غير كده بصوا عليك كده ما تحركوش. احنا ولادنا خط احمر، ودي القصه دي تحذير لكم لاولادكم. اولادكم اللي قاعد على السرير وحاطط الكمبيوتر على حجره، تحت السرير في تعابين، تحت الكمبيوتر في تعابين، وانت ما تعرفش حضرتك وحضرتي زي ما كنتش اعرف. انتبهوا، يتم استخدام اولادنا بزنس. انتبهوا، يستخدموا العاطفه بتاعت اولادنا او يستخدموا لو هو مريض نفسي بزنس. انتبهوا. الآن عبد الرحمن في حالة يرثى لها. الولد رابطينه من ايده ورجله عبد الرحمن بيجيلي بالسلاسل. تخيل انت ابنك اصلا طول عمرك عمال تساعده عشان نفسيته، يجيلك مربوط بالسلاسل بينك وبينه حيطة. الولد يقول لماما نفسي تحضنيني يا ماما. مفيش علاج، ده سجن يا بشوات، مفيش علاج. قعدوا تقريبا 2 سنين منعنا نتكلم عشان القضية سيلد يعني في حاجات كتير عشان فيها بلاوي وفضايح ليهم، سيلد قافلينها، ممنوع حتى احنا البيرنتس الاب والام يتكلموا. فين؟ وحتى دلوقتي في سيلد محدش قادر يطلع عليه.
أنا بطالب الحكومة بتاعتنا إنها زي ما حفظت وجودنا هنا وقالت لنا تعالوا ده في سيفتي ليكم، تتدخل في هذه القضية. مش هيتدخلوا إلا بحركتك أنت دلوقتي. في كتير من غير المسلمين واقفين معانا، والميديا ظهرت فضايح كتير إن الRCMP كانوا عارفين، وإن ابني كانوا عارفين إنه مريض وتم استدراجه عادي وكأن لم يكن شيء، وكيف إن الFBI استدرج. ميديا كلمت كتير. فين انت؟ احنا فاتحين بوث في الRIS ان شاء الله، عايزاكم تدعمونا لو سمحتم، اقفوا معانا. قضية عبد الرحمن هي قضية لحماية ابنك، عشان ابنك ما يبقاش الدور التاني، لا يبقى في وقفة، يرجع عبد الرحمن ويبقى في جهاز امان صح، يبقى في البلد دي جهاز امان صح زي ما وعدونا بالامان، مش انتهاكات، مش انتهاكات تضيع عمر أولادنا. احنا مش عشان كده جينا هنا كندا، ولا عشان كده بتوع أمريكا راحوا. على فكرة في كتب مكتوبة في الموضوع ده، تيرر FBI فاكتور وتريفر كتير، وهحط لكم اللينك بتاعه. في دقيقة واحدة تقدر تعمل اللي عليك. أنا اللي عليا عملت اللي عليا وحذرتكم دلوقتي وقلت لكم على القصة. في دقيقة اعمل اللي عليك مع الحكومة الجديدة. هبعت لك ايميل بام دام اوف في اوكفيل اللي هي مسؤولة عن منطقة اوكفيل، ابعت لها قول لها عبد الرحمن البهنساوي please bring the sick boy back home, the victim sick boy back home. اقل حاجة المفروض تشتغل فيها. والبرايم مينستر، البرايم مينستر انا شفته كتير يرقص مع احترامي له مع ناس كتير عشان يشاركهم الفرحة. أنا الأوان مستر جاستن ترودو تشاركنا حزننا وهمنا في 10 دقايق. أنا طلبت أقابله ومنتظرة إنه يقابلني، ومنتظرة إنه يقابلني، والمينستر أوف سيفتي منتظرة إنه يقابلني. ابعتوا إيميلات ليهم قولوا لهم we know about عبد الرحمن story, bring the sick victim boy home. We don't feel safe if عبد الرحمن is not safe. هضلع لكم يا أحبابي الإيميلات تحت، هضعها لكم، ابعتوا لهم. لو مش عارف تعمل ايه ابعت لي، هحط لك رقم تليفوني، قول لي أنا عايزة أساعدك أعمل ايه. ومن أحياها فقد أحيا الناس جميعا. صدق الله العظيم. وما تفعله الآن هو حماية ليك ولأولادك ومستقبل كندا. واحنا لما جينا هنا جينا وعارفين ان احنا عايزين نحافظ على مستقبل أولادنا هنا. بارك الله فيكم جميعا، شكرا على الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.